جاهز؟ اليوم عندنا ورشة عمل بخصوص مضخات القلب الصناعية. المرضى اللي يكون عندهم ضعف شديد في عضلة القلب، سواء كان هذا الضعف مفاجئ نتيجة جلطة شديدة في شرايين القلب التاجية، أو إذا كان نتيجة مشاكل أو جلطات صغيرة متكررة تؤدي إلى ضعف مزمن في عضلة القلب، هذيل الناس بحاجة إلى مضخة صناعية تساعد الجسم أو تساعد القلب على ضخ الدم للجسم. بعض المضخات هذه مؤقتة، وبعض المضخات تظل بشكل دائم، والبعض الأخير يعتبر مثل جسر إلى أن ينزرع قلب جديد للمريض. صباح الورد، شلونك؟ طيب إن شاء الله. دكتور إبراهيم موجود؟ موجود. خوش، ممتاز. رايحين ندردش مع دكتور إبراهيم رشدان، أتمنى يكون عنده وقت لنا يعطينا فرصة نسأله بعض الأسئلة اللي أنا أحس ممكن تساعد متابعين اليوميات. السلام عليكم. صباح الخير. من قاعد يصارخ؟ شنو؟ وصور اكثر من صوره وحط دعامه وصور لك الدعامه وطاشها للدعامه، بس انت لان حالتك شويه تحتاج استشاره اطباء اخرين، اضطر انه هو يخلص. التشخيصيه ما تطول، تاخذ لها 5-10 دقائق. هذا اللي حاط دعامات خلاص انا اشرح له عشان المره الجايه ما يعيد العيد هذا. كم دكتور شاندرا كم. So he wants to see during the procedure. Yeah. Why everyone? I know, but he didn't. He said the machine was in my face. I couldn't see anything. Where to give the machine then? I understand, but how can you explain? Now he's screaming. الكوب ضيعناه يا ميثم. اللي صار المريض زعلان. الناس عادة تقول ان انت تقدر تشوف القسطرة والدكتور قاعد يسويها، لان جهاز الاشعة كان بوجهه ما قدر يشوف الشاشة والقسطرة قاعد تنعمل، فهو زعلان يقول ليش ما عاملتوني مثل باقي المرضى وخليتوني اشوف القسطرة والدكتور قاعد يسويها. فبالرغم ان انا قلت له انه ممكن انت تشوف الحين القسطره لانها مسجله، يقول لا ايش عقبه، انا ابي اشوفها وقت التصوير مو عقب التصوير. فزعلان. شلون اتعامل مع مريض مستاء؟ اول شيء طبعا لازم تسوي انه تعرف ليش زعلان. تساله، تحاول تستفسر منه عن سبب الغضب، وبعدين تحاول ان تراضيه. يعني هو هذا مريض عنده قلب، عنده انسداد الشرايين، عصبيه زايده مو زينه له، فتحاول ان انت تهديه باي طريقه ممكنه. يعني اسئله شو اللي راضيه، شو اللي ممكن انه يريحه، شنو اللي ممكن انه يرضيه، واذا ما فيها صعوبه انك انت تعطيه الشيء اللي يرضيه سوي له اياه. يعني انا دائما اسال شنو تبي؟ افكر ما هو الضرر المترتب على انك انت تعطيه هالشيء. تعطيه اياه يهدي، الحين من يهدي
يصير خير عاد. تشوف منو غلطان منو مو غلطان، هل المريض غلطان، هل الطاقم غلطان، هل في خطأ بالسيستم، على أساس أن أنت تحاول تصلحه لتفادي الموضوع هذا بالمستقبل. كم سؤال؟ حبيبي ها؟ كان وي؟ شو حبيبي تامر؟ وين تبينا نصور ميثم؟ أنت وين تبي؟ وين تبي؟ any place In the corridor in your is the best office. place. I think so. I agree with you. إنزين، سؤالي الأول دكتور إبراهيم، ليش اخترت هالتخصص هذا؟ يعني way back when، شو اللي خلاك تدخل؟ ليش اخترت انت التخصص مالك؟ أنا I'll tell you why. أنا I had كان عندي دكتور بالجامعة خلاني أحب الكارديوفاسكولار فيزيولوجي، كان دكتور فيزيولوجي، فحبيت القلب والضغط والهذا والتأثير على الجسم والتأثير الجسم على القلب، وخلاها حطها بطريقة سلسة تماماً. فمن سنة ثانية وأنا قلت خلاص أنا أبي أسوي شيء بالقلب. كلية الطب. الطب بالكويت. لا كنت أنا في ليدز. اوكي. جامعة ليدز. اوكي. فحبيته من سنة ثانية. زين سنة رابعة لازم تسوي سبيشال موديول، تسوي بحث مطول. اخترت قلت شنو اسوي؟ كان اكو موضوع الكارديو بولمونري باي باس. اي سنه كنت بالجامعه؟ هذا كان اي سنوات الجامعه متى؟ اي سنه؟ 93 الى 99. 93 سنه. The reason I ask you the question ايه لاني انا دخلت كليه الطب سنه 82. زين. زين. That was السنه اللي اندرياس جرونزيج اخترع البالون. البالون لا اخترعه في 77. زين. 77 was animal study، يعني عمل بالون حق الكلاب. نعم. كتجارب. ونشر التجربه مالته في بوستر في الاي اتش اي. was the least attended poster in AHA. ذاك ديك 77. واو. 79 كان اول مره استخدم البالون في البشر. فكان that was the time that I was طبعا initially the news did not come، مو من الحين النيوز عشان لما توصلك. فانا في بدايتي في كليه الطب ما كنت حاب الطب اساسا. انا كنت تفكيري هندسي فيزيكس. زين. باي ديفولت اي جوت باي ديفيوجن يعني الطب. بس اندرياس جرونزيج زين سوى البالون حل بسيط جدا حق الشرايين المسكره، وقتها ما كان في لها جراحه. صح. فتومي الموضوع هذا موضوع هندسي. كليك مباشره. فانا كنت افكر بالانترفنشن كارديولوجي وباللي سواه جرونزيج قبل لا اتخرج. واو. انا كنت افكر بالانترفنشن كارديولوجي قبل لا ادخل يعني تقريبا في نهايات كليه الطب. انا تخرجت في ال 89. وبعدين رحت كندا سويت ميديسن. طبعا تدري قبل اسوي كارديولوجي اسوي ميديسن، باطنية. قبل اسوي انترفنشن كارديولوجي اسوي كارديولوجي. صح. فكل هالتخصصات هذه سويتها لان انا كنت حاب الانترفنشن من البدايه. انا كنت انترفنشن كاره بيزد على شلون اندرياس جرونزيج بدا فيلد كومبليتلي كان غير معروف قبل. يعني انت مثل الدواء اخذت شيء مر علشان توصل للهدف الحلو اللي انت تبيه في النهايه. انت عارف يعني الانترنال ميديسن الانترنال ميديسن تخصص صعب. صحيح. تخصص مبهم. نعم. بالاخص يجيك مريض وهو ما يدريش فيه. صحيح. انت ما تدريش فيه، تبدي في التحقق من حالته، يعني شيء صعب ما كنت حابه وايد. ما في هندسه، فهمت علي؟ صح. ما في ديتكتيف انت صاير. مخبر. فانت بالكارديولوجي قريب جدا من الهندسه. في نعم. في وايرات، في تيوبات، في موتور، في تدفق دم، في فلو. اوكي. فهذا اللي قرب من التخصص الانترفنشن كارديولوجي. فشنو انت نصيحتك حق الطلبه؟ شلون يختار التخصص اللي انا اقول لهم تريث تخصص الطب تخصص فيه كل رغبات الانسان. صحيح. من مفكرين نقول اللي يحبون التفكر بالباثولوجي مثلا ما عندهم علاقه مع المرضى، يشوفون انسجه، يشوفون خلايا، يشوفون اشياء هذه، يقدرون نختبر نوعيات هذه من الناس، الى تاخذ ناس الباطنيين اللي يشوفوا المرضى ويسالهم اسئله ويتعامل معاهم، الى الجراحين، الى بالنص الانترفنشنالست. زين. فكل التخصصات موجوده، فاي رغبه عندك في قلبك حتجد في الطب شيء يناسب تخصصك. اللي انصحهم فيه هو اهم نصيحه ان لا تخلي دكتور
مو زين في شغله ياثر عليك. نعم. بمعنى اخر يعني مثلا الجراحين معروفين شويه اجريسيف اكثر، زين. الباطنيين شويه مور ريلاكس، بس مش العاده. نعم. تلقى بعض الاحيان تلقى طالب يقرر انه ما يسوي جراحه لانه ما عجب الجراح الفلاني. هذا دكتور ابراهيم علم من اعلام قسطرة القلب، وتعليقه على بعض الاسئله اللي كانت تجول في خاطري ويوجهونها لطلبه الطب، جاوب عليها من منظوره، وانا اتفق معاه في كل الاشياء اللي قالها.